الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. شباب، اليوم جيناكم بحلقة جديدة. شباب، كيف تعمل بث مباشر؟ شباب، جدا سهلة. شباب، ايش عندكم؟ اول ما تروحون شباب على المتجر بلاي، شباب، ما عندكم شيء الا تكون direct. يا شباب، هو برنامج، هذا برنامج، بس ما اخاف، هاي إدارة الصفحات. يطلع لكم شباب اول برنامج. شباب، انا عندي منزله وشايفه. شباب، راح يتثبت عندكم. شباب، هذا البرنامج. شباب، اول ما تدخلون عليه راح يطلع لكم متابعة، وراح اسوي اسم الصفحات. شباب، ما عندنا شيء الا تعطي يعمل نشر. شباب، التواصل معي باقر بن الحاشد على الفيسبوك. شباب، تعطي نشر. شباب، بابا شو يقول لك؟ هذا بث مباشر. شباب، هذا شباب تكتبون المساء، كتبوا اي شيء بال شباب، العفو، بث مباشر. شباب، اول شيء يقول لك اكتب وصف فيديو بث المباشر. انا شو اكتب؟ مساء. شباب، انا عندي اشارة ضعيفة، انتوا بعد تكتبون وتعطونا متابعة شباب، ويصير عندكم بث مباشر على الفيسبوك. شباب، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة شباب، والاعجاب والتعليق. شباب، اذا اردتم مني تهكير اي شيء بالاندرويد، موبايل جالكسي، برنامج، شباب، باقر من الحشد بخدمتكم. باي شباب.